راهو شخير يتداوى وما تحشمش من الشخير. الشخير راهو ماهوش عيب، معناتها بالعكس الشخير يدل اللي انت عندك قلق ولازم يداوي، ونجم يظهر لنا مرض خطير ونداويك وتبرى منه. المرض بالضبط. هذايا اللي حكيت لنا عليه اللي هو انقطاع التنفس الانسدادي اثناء النوم، ساعات ثم عباد يعرفوه بالفرنسيه لوساس معروف الساس. شفت رقم 110 انقطاع نتاع تنفس في الساعة، مش متخيلوا هكايا معناتها تقريبا ما يرقدش الإنسان. فهمتني؟ هو مش فايق لكن ساعات يفيق بها ويفيق مفجوع، يحس بحالة اختناق، يقول لك شرقت ونحس روحي باش نموت ويولي يفرفت وبسيه ما يرجع يرقد. إنسان يقوم ناقص نوم يقول لك أنا رقدت قدش من ساعة وقولش عليا ما رقدتش وماذا بيا نزيد نرقد. نقص النوم هذاك يخليه على اعصابه، الصداع الصباحي كيف يقوم براسه، راسه مكوفخ، راسه يوجع. اتقي شر من لم ينم. يحس روحه ما ينجمش يركز، الذاكره ضعيفه، يحس بالتعب، يحس روحه ديما مدقدق، ديما تعب في النهار، ما هوش قوي. فهمت؟ ويوصل ساعات الى حالات النعاس التام الشديد، ساعات فوشئي. خاصة النعاس هذايا كيف يجي في السياقة ونسمعوا بها، يقول لك رقد على الفولون. وصارت حوادث كارثيه بسبب المرض هذايا. لشكون نجم نتوجه يا اخي؟ ثم في الدنيا طبيب متاع الشخير؟ الشخير يتنحى كومبليتمون بمفعول الماكينه هذيا، بمفعول الماكينه هذيا. فكر كلمة متاع مريضة ما نساش تقول لي كنت من الميتين وليت من الحيين. بعد العلاج يقول لك حياتي تبدلت. راهو انقطاع التنفس الانسدادي اثناء النوم سبب من اسباب الاكتئاب، سبب من أسباب الجلطات القلبية وجلطات الدماغية، يعطينا ارتفاع ضغط الدم. عكسات اجتماعية راهي توصل إلى حالة الطلاق. حاولت تلسي على البودكاست دكتورة. الشخير عند الأطفال كيف هو علامة من علامات الانقطاع التنفس الانسدادي، والمرض هذا موجود عند الأطفال. ولدي شخر، ولدي فمه محلول في الليل، ولدي في النهار أجيتي برشا، ولدي ما يجمش يحفظ، ما يجمش يركز كذا، نلوجوا على انقطاع التنفس الانسدادي ولازمنا نمشي ونعدي. والحقيقة عرب قالوا قديما من زان نومه طاب يومه. طاب يومه. بالضبط.